تعلمت على الزواج في الحياة الزوجية في لاله العروسة. احترام، تقدير، نحترم الآراء الزوج ديالي وديال الآخرين. تعلمت ما نثقش واخا يوقع اللي وقع، ما نثق حتى شي واحد، ونسعف الزوج ديالي في اي حاجه قالها لي. كل واحد كنحترم الراي ديالو، ما بغاونيش يعني كيبقى الراي ديالهم الخاص، حيتاش كل واحد وكاركتر بالعقليه ديالو. يعني ما يمكنش انا نشوف شي واحد ما بغانيش ونقول له بغيني بزز منك. الحمد لله المغاربه كاملين بهم بغاوني، وهذا هو الحب الحقيقي بالنسبه لي، وكنتمنى لهم السعاده في الحياه ديالو.